شوفوا لي النتيجة، نتيجة خيال. شوف هنا، سمحوا لي راني طاش تفقت لي la sauce هنايا في ال potager يترعد. السلام عليكم، اليوم جيتكم بواحد ال crème caramel يطيب في الفرن، بنين وشباب وخفيف يجي. انا غادي نجيب طاوه، والطاوه غادي ندير معها كاس تاع لاتاي، كاس تاع لاتاي سكر، نديروه يذوب حتى يولي لنا كراميل. نعاودو نولو هنا بعد ما درنا الكراميل يتكراميلا، نروحو نوجدو الكريمة تاعنا. عندنا حليب، درت انا 1.5 لتر تاع حليب، تكون ال plat تاعي شوية كبير. غادي ندير فيها 4 حبات بيض، غادي ندير la vanille وندير سكر. غادي ندير كاس تاع لاتاي، هذا كاس ونص تاع لاتاي، وغادي نزيد الكسرة، كسره عادية، كسره، وندير la vanille. La vanille اللي عندك ديريها. وندير 4 حبات بيض، ندير الاولى، بسم الله، ثلاثة، وندير الرابعة، الثالثة هذه وها الرابعة. ونديرهم يتخلطوا. هنا كاع بعد ما داب لي السكر ها هو، غادي ندير معاه بشوية حامي، ندير معاه شوية ماء، شوية ماء، نعاودو نردوه للنار. واش نقول لكم بلي الماء حامي ماشي بارد ولا حامي، بما يصراش الشوك ويطير عليكم ولا، غير بشوية. هذا ما كان، وخلوه يتخلط. انا بعد ما تخلط لي الماء والسكر c'est bon اللي درته، غادي نجيب هذا ال moule غادي ندير فيه انا، انتي moule اللي عجبك ديري فيه، انا غادي ندير فيه هذا الطويل تاع الكيك. غادي ندير هذاك السكر هكا، نحاولوا تمشوه هكا غير بشوية، راه حامي بشوية هكا. J'espère راكم تشوفوا في نجيب هذا الخليط اللي خلطناه قبيلات هاولا، ونجيب صفايه نصفي كاش حبيبات قعدوا كاش حاجة ما يتلاقوش معايا، صفوه. هيا لا هذيك الرغوه الزيادة. جيب محامي نديره في الصني، اي صني عندكم جيبوا. انا كان عندي هذا مدور على حساب ال moule، نديرو محامي وندخلوه الكوشة يطيب على درجه 180، يطيب في غرده، يطيب يدي ساعة، ساعة ونص هكا يدي. كي يطيب خرجيه ودخليه الفريجيدير يبرد تما، ومن بعد عادك نشوفو كي خرج لنا. بعد ما طاب لي دخلته، بعد ما طاب خرجته من الكوشة، كي خرج دخلته فريجيدير، قعدت 6 سوايع. من بعد جبدته دوك نقلبه في صني. انا ما قيتش، انا تحمست، كي تحمست اخواتاتي درته في صني كبير. نتوما ماذا بكم صغروا ولا je sais pas شا ديروا. انا لقيت هذا الصني نقلبه، بسم الله.